حبايب قلب التيك توك، اسعد الله اوقاتكم بالخير والمسرات. معانا ايفون 12. هذا ايفون 12 برو ماكس. شايفين هذه احدى عيوب الايفون 12. شايفين تضغط على ايقونة، شايفين تضغط على ايقونة بس ما يفتح. شايفين يتحرك بس ما يدخلك على اي برنامج. شايفين هذا الايفون 12. هذه احدى عيوب الايفون 12. تضغط عليها، شوف يضغط بس ما يشتغل، ما يفتح التطبيق، يجلس معلق زي كذا. تحاول تطفيه ما يطفي. يعني شوف اضغط على الزر حق الاطفاء حقه، حيطلع لي سيري هنا ولا راح يطفي. باذن الله في السناب شات راح اعطيكم الحل، وباذن الله راح انزل لكم الحل هنا في التيك توك.